السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناة سفينة قلب العلم. معكم أبدأ اليوم على بركة الله في درس جديد من دروس تعليم اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية. اليوم هو يوم الاثنين 12 من شوال 1442 للهجرة، الموافق ل24 من أيار 2021 للميلاد. أبدأ معكم اليوم على بركة الله في الدرس الدرس الأربعون. النعت. الموضوع النعت. نعم. Bonjour et bienvenue de la chaîne du navire du corps de la science. Aujourd'hui, c'est le lundi 12 شوال 1442 للهجرة، 24 mai أيار 2021 للميلاد. Aujourd'hui, je vais commencer la leçon 40. نعم، الدرس الأربعون، la leçon 40. Le titre الموضوع، le titre الموضوع. Le qualificatif le qualificatif égale en langue arabe النعت. le نعم qualificatif نعت. النعت همزة فتحة نون شدة نون فتحة عين سكون النع تا ضمة النعت. لو كاليفيكاتيف النعت. لو كاليفيكاتيف النعت. Je lis avec vous. Je commence. Il exprime une qualité de l'être ou l'objet qu'il qualifie lui-même, appelé المنعوت. le qualifié المنعوت. ميم فتحة نون سكون من عين ضمة واو سكون المنعو تا ضمة المنعوت. le qualifié المنعوت. أما النعت le qualificatif النعت le qualifié المنعوت. إذن إنه يعبر il exprime إنه يعبر exprime il exprime هو يعبر أو إنه النعت il تعود على النعت يعبر le qualificatif exprime. إذن النعت يعبر إنه يعبر النعت يعبر exprime. يعبر عن ماذا؟ يعبر عن صفة الكائن أو الشيء. عن صفة الكائن أو الشيء. عن صفة qualité. عن صفة de l'être الكائن de l'être أو الشيء de l'objet الشيء. إذن objet شيء، être كائن être الشيء objet
الشيء l'objet. الكائن l'être. الكائن l'être. l'objet الشيء. نعم. إذن إنه يعبر عن صفة الكائن أو الشيء. نعم. ويسمى نعم يؤهله وأطلق على نفسه اسم المنعوت. نعم. إذن يعبر عن صفة الكائن أو الشيء qu'il qualifie. qu'il qualifie يؤهله أو يصفه. نعم. يؤهله lui-même نفسه النعت lui-même النعت lui-même نفسه appelé يدعى يسمى appelé المنعوت le qualifié المنعوت. نعم. يؤهله وأطلق على نفسه lui-même على نفسه اسم المنعوت. نعم. le qualifié. ويوضع النعت après بعده. إذا ويوضع النعت بعده. le qualificatif النعت se place يوضع toujours après lui دائما بعده. إذا يوضع دائما النعت بعده. إذا يوضع النعت après lui toujours. نعم. إذا هذا هو. Je répète avec vous. Il exprime une qualité de l'être ou de l'objet qu'il qualifie lui-même appelé المنعوت le qualifié. le qualificatif النعت se place toujours après lui. toujours après lui. يوضع بعد. نعم. après بعد. نعم. إذن إنه يعبر exprime عن صفة qualité الكائن أو الشيء l'être l'objet يؤهله نعم وأطلق على نفسه نعم lui-même اسم المنعوت le qualifié. نعم. ويوضع النعت بعده النعت le qualificatif يوضع se place toujours après lui. نعم. الآن maintenant règle d'accord. القاعدة التوافقية règle d'accord. أولا l'accord en genre. أول قاعدة le premier. نعم. أول قاعدة الأول l'accord en genre. قاعدة الجنس أو التذكير والتأنيث masculin et féminin. نعم. النعت le qualificatif. نعم. le qualificatif النعت s'accorde يتوافق. نعم. en genre في التذكير والتأنيث masculin et féminin. le masculin et le féminin. نعم. في التذكير والتأنيث le qualificatif النعت s'accorde en genre avec le qualifié مع المنعوت. نعم. إذا مع المنعوت في التذكير والتأنيث. نعم. مع المنعوت. طيب مثال l'exemple. نعم.
الولد example الولد مثال example الولد l'enfant الولد طالب مجتهد ضمتان نعم طالب المنعوت مجتهد النعت طالب المنعوت لو qualifié طالب لو qualifié مجتهد لو qualificatif نعم إذن طالب المنعوت مجتهد النعت طالب المنعوت ومجتهد لو qualificatif النعت نعم إذن الولد طالب مجتهد نعم طالب المنعوت مذكر مسكولا مجتهد النعت مذكر مسكولا نعم طالب مجتهد نعم الآن maintenant le féminin البنت la fille البنت طالبة مجتهدة البنت طالبة مجتهدة طالبة المنعوت مجتهدة النعت même chose masculin et féminin المذكر والمؤنث طالبة المنعوت مجتهدة النعت طالبة المنعوت مؤنث féminin مجتهدة النعت مؤنث féminin نعم l'enfant est un élève studio مجتهد studio مجتهد élève studieux l'enfant est un élève studieux maintenant joli la fille est une élève studieuse studio masculin studio féminin studieuse نعم الآن maintenant الصفات les états descriptifs descriptif نعم les états descriptifs الصفات les états descriptifs terminant par ألف نون terminant ألف نون par ألف نون نعم إن حالات الصفات les états حالات descriptif الصفات terminant المنتهية par ب ألف نون نعم لا تأخذ التنوين ne prenne pas de تنوين لا تأخذ التنوين نعم لا تأخذ التنوين il s'agit هذا يعني d'une nouvelle catégorie قائمة نعم جديدة نعم décorée de noms من الأسماء قائمة جديدة من الأسماء التي تكون interdit ممنوعة ممنوعة من ماذا؟ ممنوعة من تنوين ممنوعة من التنوين أو en langue arabe ممنوعة من الصرف
لا تصرف بضمتين، لا نقول الآن نقول بضمة، وإنما بضمة واحدة، بضمة واحدة. نعم. إذن نسميها، نعم، في اللغة العربية ممنوعة أن تغدي دو من التنوين، تنوين، أو ممنوعة من الصرف، ممنوعة من الصرف. نعم. اقرأ لي كسلان. بان كسلان، c'est faux. C'est vrai. كسلان ممنوع من الصرف، interdit de تنوين. إذن ضمة واحدة. با تنوين، با تنوين، ضمة لا تنوين، هنا ضمة واحدة. كسلان، ألف نون، ألف نون. إذن الصفات التي تنتهي ترمينون par ألف نون حصرا. seulement. نعم. يعني فقط الصفات المنتهية ترمينون par ألف نون عندها تكون ممنوعة من الصرف، ممنوعة من التنوين، interdit de تنوين. نعم. إذن أمثلة لإكزام: كسلان، جوعان، عطشان، غضبان، ملآن. ألف نون، ألف نون. لاحظوا، ألف نون، جوعان، ألف نون، عطشان، ألف نون، غضبان، ألف نون، وهكذا. ملآن، ألف نون. نعم. إذن اقرأ لي. Je lis avec vous. كسلان، كاف فتحة سين سكون كس، لام فتحة ألف سكون لا، كسلا، نون ضمة نو، كسلان. جوعان، جيم فتحة واو سكون جو، عين فتحة ألف سكون ع، جوعا، نون ضمة نو، جوعان. لا نقول جوعان، c'est faux. C'est vrai. جوعان. كسلان، جوعان، عطشان، عطشان، غضبان، غضبان. إذن غضبان. إذن كسلان، جوعان، عطشان، غضبان. كسلان، جوعان، عطشان، غضبان، ملآن، ملآن. نعم. أولا أنا جوعان. أنا je suis جوعان. ما معنى جوعان en langue française؟ جوعان، جوعان، affamé، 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 affamé. جوعان، je suis affamé. أنا جوعان، je suis affamé. Je suis أنا، moi. Je suis affamé. Tu as affamé. Il a affamé. إذن affamé جوعان. جوعان الصفة descriptif. descriptif. نعم. descriptif صفة. إذن الصفات descriptif avec S. نعم. إذن هذه إذن كسلان، جوعان، عطشان، غضبان، ملآن، descriptif avec S. الصفات. نعم. تنتهي terminant par ألف نون حصرا فقط. seulement. ألف نون، ألف نون، ألف نون، ألف نون، ألف نون. إذن جوعان affamé. نعم. الآن maintenant je lis de الهمزة الاستفهامية. لا بارتيب interrogative. نعم. أأنت، أأنت، أأنت جوعان؟ أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. إذا أنا عطشان، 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 أسوف، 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 عطشان، أسوف، عطشان. أأنت جوعان؟ أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. إذا جوعان، جوعان، affamé، عطشان،
أسوف. نعم. إذا أأنت جوعان؟ أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. أأنت جوعان؟ وي، أنا جوعان. إذا وي أو نو، نعم أو لا. نعم. بارتيب ريبونس. نعم. أأنت جوعان؟ لا، أنا عطشان. أأنت جوعان؟ نعم أنا جوعان. أأنت جوعان؟ نعم أنا جوعان. نعم. إذا نعم أو لا، وي أو نو. نعم. أأنت جوعان؟ لا أنا عطشان. أأنت جوعان؟ لا أنا عطشان. 3. ثالثا، لماذا المدرس غضبان اليوم؟ المدرس لونسونيون. لماذا؟ بوخكوا. إذا لماذا بوخكوا. إذا لماذا بوخ بوخ كوا. إذا بوخكوا بوخكوا لماذا. بوخكوا لماذا. إذا بوخكوا لماذا. بوخكوا لماذا. المدرس l'enseignant غضبان إيه غضبان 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 furieux fur f u r furieux غضبان. féminin لو féminin furieuse. نعم. féminin جوعانة. جوعان هنا masculin. جوعانة avec تاء مربوطة. affirmé avec e. الآن maintenant masculin مذكر. إذا هذا كله مذكر. جوعان مذكر masculin. ملآن مذكر. غضبان مذكر. عطشان مذكر. نعم. إذا غضبان قلنا furieux غضبانة غضبان. نعم. غضبان بنقول furieux غضبانة furieuse. نعم. عطشان أسوف. جوعان affamé. نعم. لماذا المدرس غضبان اليوم؟ اليوم يا فتحة واو سكون يو ميم فتحة ما. اليوم aujourd'hui. اليوم aujourd'hui. remarque اليوم aujourd'hui. et ici هنا إنها هنا معناها et ici adverbe de temps ظرف زمان. إذن هنا aujourd'hui تعني aujourd'hui et ici adverbe de temps ظرف زمان. نعم. إذن adverbe ظرف. نعم. و توم زمان. زمان. نعم. ظرف زمان aujourd'hui. إذن اليوم aujourd'hui. نعم aujourd'hui. غضبان قلنا غضبان furieux. المدرس l'enseignant. ولماذا pourquoi. لماذا المدرس غضبان اليوم؟ لماذا pourquoi. لماذا المدرس غضبان اليوم؟ لماذا؟ La réponse parce que ça parce que. نعم. لماذا المدرس غضبان. لاحظوا لا نقول غضبان ممنوع من الصرف. interdit de تنوين. ممنوع من الصرف. نعم. اليوم adverbe ظرف زمان aujourd'hui. نعم. 4. رابعا، الكوب ملآن. الكوب ملآن.
ما معنى الكوب؟ الكوب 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 كوب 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 go bele gobele gobele coupe gobele. C'est similaire la coupe en langue arabe. كوب gobele قريب يعني à côté. gobele كوب ou bol ou verre نعم. إذن كوب الكوب لو بول نعم. ملآن ملآن rempli ملآن الكوب ملآن الكوب ملآن الكوب ملآن نعم. إذن الكوب ملآن. إذن بول gobelet و verre الكوب ملآن. قلنا ملآن rempli ملآن الكوب ملآن با ملآن interdit de تنوين ممنوع من الصرف. pourquoi؟ لأن هذه صفة terminant par ألف نون ملآن. مثل exemple مثل جوعان كسلان نعم عطشان وهكذا نعم. وهذه الملاحظات قلنا اليوم aujourd'hui et ici adverbe de temps ظرف الزمان نعم. مجتهد الولد طالب مجتهد studio appliqué مجتهد appliqué نعم مجتهد. كسلان قلنا هنا كسلان معناته برسو كسلان نعم. برسو كسلان. Maintenant je lis من هذا الرجل. من qui est cet homme من هذا الرجل qui est cet homme نعم هو أحمد. ceci أو c'est أحمد نعم هو أحمد. أحمد تاجر أحمد est commerçant نعم. أحمد تاجر نعم. أحمد تاجر غني. أحمد est un riche marchand ou commerçant نعم. أحمد تاجر غني riche أحمد est un riche commerçant ou marchand نعم. حامد مدرس. حامد est enseignant نعم. حامد مدرس حامد مدرس جديد. حامد مدرس جديد نعم. nouvelle أو nouveau نعم. enseignant جديد نعم. حامد est nouvel enseignant نعم. الآن maintenant ما هذا qu'est-ce que c'est؟ ما هذا qu'est-ce que c'est؟ هذا تفاح. ce sont des pommes إذن ce sont des pommes ou c'est des pommes تفاح التفاح فاكهة لذيذة. التفاح فاكهة لذيذة. les pommes التفاح les pommes
ديليسيو لذيذة ديليسيو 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 لذيذة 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 ديليسيو لذيذة فاكهة فوي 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 فاكهة المنعوت ديليسيو النعت النعت إذن ديليسيو لو qualificatif le qualificatif délicieux fruit المنعوت le qualifié le qualificatif نعم إذن المنعوت النعت المنعوت النعت نعم أنا المنعوت عطشان النعت أنا عطشان نعم هذا هو tout la leçon. Je finis maintenant, je finis avec vous la leçon 40. Non? Le titre, le qualificatif, النعت النعت. Je vous souhaite bonne chance. Au revoir. إلى اللقاء. وهكذا أنهي هذا الدرس 40. أنصحكم بمتابعة هذا الدرس جيدا. أخذنا قاعدة الأولى هي التذكير والتأنيث، وتوجد بعد قاعدة أخرى ثانية غير التذكير والتأنيث نأخذها إن شاء الله في الدرس القادم مع تتمة، يعني تمارين كثيرة إن شاء الله، تمارين exercice نعم في موضوع النعت. نعم، ونكون هكذا ننهي موضوع النعت وندخل إن شاء الله بعد موضوع النعت في موضوع آخر من مواضيع اللغة العربية. أستودعكم الله وإلى اللقاء في درس جديد. مع السلامة، إلى اللقاء.